السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم فيديو جديد أو قصة جديدة من قناة قصص طريق. قصة اليوم هناخد منها عبرة. إيه العبرة في هذه القصة؟ إن ساعات اللي بيدعي الوطنية والشرف هو اللص الحقيقي للبلاد. هنتعرف على ذلك ولكن بعد الفاصل. القصة بتقول في إحدى القطارات المتجهة من فرنسا إلى بريطانيا، كانت هناك امرأة فرنسية تجلس، وبجوار هذه المرأة الفرنسية يوجد رجل إنجليزي بالصدفة. وكانت هذه المرأة متوترة جدا. سألها الرجل: سيدتي، هذا الرجل إنجليزي، لماذا أنت متوترة كما يبدو لي؟ فأجابته قالت له: أنا معايا دولارات فوق المصرح به. فقال لها الرجل الإنجليزي: اقسميها بيني وبينك، فإذا قبضت عليك الشرطة الفرنسية أو قبضوا علي نجوت بالنصف، واكتبي لي عنوانك لا أعيدها لك إذا نجوت أنا. وافقت في الآخر الست الفرنسية وقامت بإعطاء عنوانها إلى الرجل الإنجليزي. ولكن عند التفتيش كانت المرأة الفرنسية تقف أمام الإنجليزي عند الشرطة، ومرت بدون أي مشاكل أو تفتيش. هنا صاح الإنجليزي: يا حضرة الضابط، يا حضرة الضابط، أيها الضابط. فقال له: نعم. قال له: هذه المرأة الفرنسية تحمل معها 10,000 دولار، نصفهم عندي والنصف الآخر معها، وأنا لا أخون بلدي. وأنا لا أخون إيه؟ لا أخون بلدي، فطبعا وطني، فقد تعاونت معها لأثبت لكم حبي لبريطانيا إيه العظمى، حبي لبريطانيا إيه العظمى. وفعلا أعادوا تفتيش هذه المرأة الفرنسية مرة أخرى، ووجدوا المبلغ وصادروه وأخذوه من الست الفرنسية. تحدث الضابط عن الوطنية وعن الضرر التهريب الذي يحدث للاقتصاد الوطني، وشكروا الإنجليزي على وطنيته، وعبر القطار لبريطانيا. بعد يومين فوجئت المرأة الفرنسية بالرجل الإنجليزي نفسه عند باب البيت اللي بتسكن فيه، فقالت له: يا وقحتك يا أخي وجرأتك، ما الذي تريده مرة أخرى الآن؟ فراح مناولها ظرف به 15,000 دولار، وقال ببرود: هذه أموالك مع المكافأة. فاستغربت من أمره، فقال: لا تتعجبي يا سيدتي، فقد أردت إلهاء الشرطة عن الحقيبة الخاص بي التي بها 50 مليون دولار. كنت مضطرا لعمل هذه الحيلة لأهرب 50 مليون دولار. شفت يا جماعة العجب؟ دي لص ودي مخادع. ولكن رفع صوته في المطار وقال: يا شرطة، ديت امرأة معاها فلوس قسمت عشان خاطر يلهيهم على القضية. وخلى الضابط قال: يعني ما شاء الله من شط في الوطنية والضرر اللي التهريب بيحدث الاقتصاد الإنجليزي من خلال التهريب. هو عمل كده وادعى الوطنية والشرف علشان يهرب 50 مليون دولار في حقيبته. فأحيانا قد يكون الذي يدعي الوطنية والشرف هو اللص الحقيقي الذي يخون تراب بلاده. فلا تخدع في من يدعي الوطنية والشرف، قد يكون هو اللص، لا نعلم. شكرا على سماع الفيديو، واوعوا تنسوا تشترك في القناة بالضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو، والتعليق والإعجاب وتفعيل الجرس ليأتيكم الجديد دائما من قناة قصص طريق. شكرا.